حاجة اللي انت ماذا بك. انا مثلا حبيت نتورني، مثلا حبيت نتورني اكسل. وشنو اكسل؟ اكسل بربري، اكسل في وقت دي هي كاينه اكسل قاهر الروم. oui كاين. والله غير طيح عليه. شبالي شبالي، راح اكتب اكسل شبالي. صح لو كان يعيطوا لك فيلم تاع لا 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 لا، حبس حبس حبس. عباك واش حاب يلعب؟ هذوك les نوميديين، هذوك الشوفه هذوك. كيما البربر تاعنا. صح، فيلم تاع بن مهيدي لو كان عيطوا لك تلعب rôle تاع حركي تقبل؟ شكون؟ حركي. bien sûr نلعب على تلعب حركي. bien sûr انا ممثل. لا لا ممثل، نلعب على دور تاع حركي. ما تخافش ونلعب احسن. لا انا نلعب احسن دور باش نوريهم كيفاش كان الحركي، كيفاش كان الحركي يخون في بلاده، كيفاش كان حركي يقتل في خوه، كيفاش كان حركي يدي français الوكر تاع المجاهد باش يقتلو. لازم نلعب، ولازم انا نوصل الصورة تاع ال caractère. يا خوتي ما تربطوش بهذا وهذا. المهم رغيس كي نشطح ولا ندير هكذا ماشي انا هكذاك. انا تاع صاك تعرفني يا ابي ماشي هكذاك. نعرفك على بها قلت انا اللي ما يعرفوش. كاع tournage تبعوني اخوتي تبعوني، انا مهبول داير كاع tournage في حياتي. ندمت كي ما ندمش، jamais نندم، انت مهبول ما ندمش انا. كاين ممثلين قالوا عليك باللي انت ناقص ولازم تروح تتعلم ودير تكوين. هذه سمعت بها. على قالوا هكا مارلون براندو قالها كيفن كوستنر قالها جوني ديب. لا لا، في عنابه قالوا لك روح دير ورشه تكوين ما حبيتش تروح. لا كاش ما قالش. ما حبيتش تروح. لا يخافون يقولوا هذا. قولها في ضارب. ما كانش دير انا ورشه، انا ندير الورشات ما تخلصش. تما انت ماكش حاب تكون. ما كيفاش انا نتكون؟ انا قاري les beaux-arts، قاري sciences politiques، كنت ex-mannequin، خدمت انا les défilés de mode international. Caméra en face، اسمع caméra en face ليا وانا نديجاجي غير بالسكات. عندي مشكل انايا او ماشي ما نعرفش نهضر، يقول لك واش بيه محكي هذا بان عقول. عندي مشكل تاع نيف، لازمني opération. انا ما نسبيريش بالنيف، هاو déjà بديت نبلع الحروف. منين تنفس انت؟ من فمي. من فمك، نيفك ما تنفسش منه. هاتشوف سمعتك هذا صعب انت. ها. والله غير مغلوق كاع. مغلوق نيفي، لازمني opération. منين جاتك هذه يا دبزه بك كنت صغير. ايه la bagarre. l'armée في l'armée. لا لا بك كنت نداوس، بك نداوس حار ماشي حارة. حربي. انا على بالي كاينه حاجة، كاينه حاجة. والله نيفي parce que كي ابدا روحي لهو نبلع على حروف، لازم نيفي تشوفها منها من تحت. من هنايا وتبدا تخدم على روحك. هذه نخدم عليها. opérer وتكلم. Oui mais اسمع حبينا كرهنا كاريزما jeu d'acting نلعب. على ما تديش تكوين ولا stage؟ واش ندير تكوين؟ نلعب مليح. كامل قال لك انا كامل.